السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا واحد الدرس جديد. قبل ما نتعرفوا على العنوان تاع هذا الدرس، عندنا واحد الصوره امام ديالنا هنا اللي هي عباره عن اون مانيت، واحد المانيطه اللي كنلعبوا بها. هنا غنقوم بالفتح تاع هاد المانيت. في الداخل ديالها غادي نتلاقاو هاد الاجزاء هاد، نتلاقاو واحد المجموعه ديال المركبات الكترونيه مختلفه الالوان والاشكال والاحجام. حنا ما يهمنا بالضبط في هذا الدرس هذا، كيهمنا هاد المركبات الالكترونيه. الان غادي نقوموا بالوصف ديال هذا المركب الالكتروني، غنوصفوه، نشوفوا الشكل ديالو كيفاش داير، علاش كيحتوي الى اخره. Dans la situation de départ, le conducteur ohmique, l'ism diallo le conducteur ohmique est un dipôle électrique se forme d'un cylindre، يعني الشكل ديالو اسطواني avec des anneaux colorés، وكيحتوي على واحد مجموعه ديال الحلقات ملونه. On le trouve dans plusieurs appareils électriques، يعني كنتلاقاو في مجموعه ديال الاجهزه الكهربائيه. Alors, quelle est l'influence d'un conducteur ohmique sur le courant traversant un circuit et quel est le rôle de ces anneaux et quelle est la grandeur qui caractérise un conducteur ohmique؟ Bon, هاد الاسئله اللي غنحاولوا نجاوبوا عليها في الدرس ديالنا. اول حاجه غادي نشوف اش كيدير لنا هاد لو كونديكتور اوميك الا ركبناه في واحد الداره كهربائيه. انطلاقا من هاد لا سيتوياسيون دو ديبار ديالنا، العنوان ديال الدرس ديالنا هو ليفي دو ريزيستانس الكتريك سو لو كورون الكتريك، تاثير المقاومه الكهربائيه على شده التيار الكهربائي. بون، اول فقره غادي نشوفوها هي لا نوسيون دو ريزيستانس الكتريك، يعني اش كنقصدوا بهاد لا ريزيستانس. premièrement on va faire la manipulation suivante. اول حاجه غنركبوا واحد الداره كهربائيه بسيطه. هاد الداره الكهربائيه البسيطه ان سيركوي الكتريك سامبل، وغنحاولوا اننا نقيسوا شده التيار الكهربائي، l'intensité du courant électrique en utilisant un ampèremètre، يعني غادي نستعملوا جهاز الامبيرمتر اللي كنعرفوا بانه كيتركب على التوالي في داره كهربائيه. من بعد المونتاج الثاني غادي نزيدوا ان ريزيستانس، غنزيدوا واحد لا ريزيستانس الكتريك ولا ان كونديكتور الكتريك اون سيري. بون، هنا غادي نلاحظوا اول حاجه غنلاحظوا بان الاضاءه ديال لو مونتاج الثاني اقل اضاءه من المونتاج الاول، يعني ليكليراج كينقص. بون، بالنسبه لي ريزولطا ديال لا مانيب ديالنا غادي نشوفوا دابا شده التيار في لو مونتاج 1. لو مونتاج 1 شده تاع التيار تاعو هي 0.5 امبير، بينما في لو مونتاج 2 شدة التيار l'intensité du courant égale à 0,35 ampères. دونك اش كنلاحظوا باننا ملي كنزيدوا اون ريزيستانس الكتريك ولا ان كونديكتور اوميك dans un circuit électrique كنلاحظوا une diminution de l'intensité électrique. Donc pour l'observation, l'ajout de conducteurs ohmiques en série dans un circuit électrique diminue l'intensité du courant. هادشي اللي لاحظنا. Donc pour la conclusion, on cherche qu'est-ce que ça veut dire un conducteur ohmique. Un conducteur ohmique, ça veut dire résistor, est un dipôle non polarisé. Bon, بالنسبه إلا رجعنا لا مانيبيلاسيون ديالنا، مثلا الا شدينا هاد لو كونديكتور اوميك وقلبناه، يعني شدينا هاد لو بول، هاد المربط اللي كاين هنا وهاد المربط اللي كاين هنا، قلبناهم، جبنا هذا لهنا وجبنا هذا لهنا، نلاحظوا باننا كنحصلوا على نفس النتائج. داكشي علاش كنقولوا نون بولاريزي، يعني ما فيهش واحد البلاصه موجبه واحد البلاصه خصني نربطها مع القطب السالب. ça veut dire non polarisé. Bon, non polarisé, les deux bornes sont identiques. Les deux bornes sont identiques, ça veut dire المربطين متشابهين. Le conducteur ohmique est caractérisé par une grandeur électrique appelée la résistance. Cette grandeur est notée R. علاش رمزنا ليها بالحرف R؟ لأنه هو الحرف الأول ديال la résistance. L'unité, c'est le ohm, le symbole oméga. On utilise aussi، غنشوفوا واحد المجموعة ديال الوحدات كما كنشوفوا ديجا، واحد الجدول تاع الوحدات. عندنا هنا الأوم، ديسي اوم، سنتي اوم، ملي اوم، هادو كيتسموا لي سو مولتيبل. بون، بور لي مولتيبل ديكا اوم، الهكتور، الكيلو اوم، الميغا اوم. بون، بور لو symbole normalisé de conducteur ohmique est
هكا كنرمزو لو كونديكتور اوميك، يعني ما كنشدوش داك الشكل كنرسمو الاسطوانه ورسمو الحلقات الى اخره، فقط كنشدو واحد المستطيل وسطو حرف ار وكنديرو ليه المربطين ديالو. بون غنشوفو دابا واحد لابليكاسيون كونفيرتير، يعني التحويل. غنستعملو هنا جدول التحويلات. جدول التحويلات تاعنا غادي نستعملوه باش اننا نجاوبو على هذا التمرين. كما كتلاحظوا دائما كنقولها لكم، عندي هنا مثلا 1.3 غنجاوب على هذه الاولى، ولا جاوبت على الاولى راه بحال جاوبت على الباقي. عندي 1.3 كيلو اوم، غادي نحولها لاش الوحده المطلوبه عندي هي الاوم. دونك الرقم اللي غادي نحط في الكيلو اوم شنو هو الرقم واحد. دونك غنحط هنا واحد، هنا غادي نحط 3، ومن بعد نكمل بلي زيرو حتى الوحده المطلوبه. الوحده المطلوبه هي لو اوم، الوحده المطلوبه هي لو اوم. دونك كتساوي 1300 اوم. Bon, on passe à la mesure de la résistance électrique. Pour la mesure de la résistance électrique, عندنا deux méthodes. La mesure ça veut dire قياس المقاومة الكهربائية. عندنا deux méthodes. La méthode الأولى هي si on utilise le multimètre. نستعملو le multimètre. Bon, le montage اللي عندنا هنا كما كنشوفو بأننا la résistance برونشيها ديريكتومون مع لو اوم متر. هذا الجهاز اللي كيتسمى اللي كيقيس لنا لا ريزيستانس كيتسمى بالاوم متر. دونك لو برونشمون لو اوم متر اي ريليي ديريكتومون او دو بورن دو لا ريزيستانس، يعني كنربطوه مباشره مع لي دو بورن ديال لا ريزيستانس. هنا ما كنحتاجوش لا مولد وما كنحتاجوش الموجب والسالب. مزيان. Pour le calibre, l'IA, il choisit selon la même méthode que pour les mesures de la tension et l'intensité. On choisit le calibre le plus grand, toujours, puis on diminue celui jusqu'à trouver le plus petit du calibre supérieur à la valeur mesurée. Donc, هنا كناخدو دائما أكبر كاليبر، يعني أكبر عيار، من بعد كنقصو تدريجيا حتى كنحصلو على القيمة التي تكون قريبه لذاك الكاليبر اللي تلاقينا. maintenant on va voir une application. كما كنشوفوا هنا عندنا دو ملتيمتر. هنا عندي واحد الملتيمتر اللي العيار ديالو مضبوط على 2 ميجا اوم، وكنشوف لا فالور اللي عندي هي 9. دونك لا ريزيستانس شحال غادي تساوي 9 ميجا اوم، لان العيار كناخذوا فقط منه الوحده. بالنسبه للجهاز الثاني العيار هو 2 كيلو اوم. ها حنا كنشوفوا هنا 2 كيلو اوم. دونك غنقراو القيمه مباشره هي 1.776 كيلو اوم، لان العيار كما قلت لكم ديجا كناخذوا فقط منه الوحده. بون الطريقه الثانيه دابا، الطريقه الثانيه باش اننا نحددوا قيمه ديال لا ريزيستانس ديالنا. بالنسبه للطريقه الثانيه كنستعملوا الالوان اللي موجوده في الحلقات. هنا غنشوفوا شحال عندنا بدا اولا من اللون، شحال من حلقه عندنا عفوا. عندنا 4 ديال الحلقات. اللي كيهمنا حنا في هذا المستوى ديالنا الاولى اعدادي هما 3 د الحلقات المتقاربه، وحيت عندنا واحد الحلقه رابعه بعيده على هذه الحلقات الثلاث. مزيان. اللي كيهمنا غنعاود نقول لكم اللي كيهمنا هما الحلقات الثلاث المتقاربه. غنسميوهم الحلقه الاولى غادي نسميها الحلقه الثانيه غادي نسميها B، والحلقه الثالثه غادي نسميها C. بون غادي نتبعوا لي زيتاب سويفون. اول حاجه كنديروها pour déterminer la valeur de la résistance, on suit les étapes suivantes. Donc premièrement avant de commencer de déterminer la valeur de la résistance, on va tout d'abord placer les 3 anneaux le plus proche à gauche. يعني خصهم يكونوا à gauche. les anneaux ديالي هاد 3 خصهم يكونوا à gauche. من بعد كنبدا premier anneau اللي هو A، الحلقة الأولى اللي هي A correspondant au premier chiffre de la résistance، يعني كيمثل لي الرقم الأول ديال la résistance. مزيان. deuxième anneau الحلقة الثانية اللي هي B correspondant au deuxième chiffre de la résistance، يعني الرقم الثاني ديال la résistance. مثلا الرقم نفترض أن A كيساوي 1 و B كيساوي مثلا 2، يعني كنكتب 1 وحدها 2. واضح. ثم الحلقة الثالثة اللي هي C، الحلقة الثالثة اللي هي C ها هي correspondant au nombre de zéros de la résistance.
سي كيمثل لي عدد الاصفار اللي غادي نزيد. مثلا سي كتساوي 3، يعني شحال غادي ندير 3 د الاصفار. مزيان، غادي نشوفوا دي زيكزامبل. لو كاتريام انون كورسبوندون ا لا بريسيزيون نو با اوتيليزي. حنا بالنسبه لينا ما غاديش نستعملوه. شنو هي لا بريسيزيون؟ يعني الدقه تاع ديك المقاومه. يعني ديك المقاومه يا اما كتكون زايده بواحد لا فالور ولا ناقصه بواحد لا فالور. مزيان، من بعد غتشوفوها في السنوات المقبله ان شاء الله. هنا اش خصنا نحفظوا؟ اللي خصنا نعقلوا عليه مزيان لي كولور. عندنا 10 د لي كولور. عندنا الاسود لو نوار اللي كيمثل الرقم 0، البني لو مارون اللي كيمثل الرقم 1، الاحمر لو روج اللي كيمثل الرقم 2، البرتقالي الاورانج اللي كيمثل الرقم 3، ثم الاصفر لو جون كيمثل الرقم 4، الاخضر لو فير كيمثل 5، الازرق لو بلو 6، البنفسجي فيولي 7، الرمادي غري 8، الابيض لو بلون 9. مزيان، عندنا 10 د الارقام، 10 د الالوان، خصنا نضبطوهم بهذا الترتيب من 0 حتى ل 9. مزيان، باش اننا نضبطوهم كاينين طريقتين. الطريقه الاولى ديال العربيه، ياك، عندنا اسود البني الاحمر البرتقالي الاصفر الاخضر الازرق البنفسجي الرمادي الابيض، كنجمعوهم في واحد الجمله اللي هي: اسرع بنيه واحترس البراري، اصبحت خضراء والزمرد بنفسج والرمان في ابهى الالوان. اوكي، اسرع اسود، بنيه بني، واحترس احمر، البراري برتقالي، اصبحت اصفر، خضراء اخضر، والزمرد ازرق، بنفسج بنفسجي، والرمان رمادي، الابيض ابهى الالوان. مزيان، ولا عندنا الجمله اللي عندنا هنا في الاسفل: نو مونجي ريان او جوني فوالا بيان فوتر غروند بيتيز. مزيان، عندنا دابا طريقتين باش انا نضبطوهم. بالنسبه لا غولاسيون اللي غادي نستعملو، اون ريزوم تو لي زيتاب او غولاسيون سويفون r égale à a b fois 10 à la puissance c. كنعرفوا بان 10 à la puissance واحد الرقم، يعني داك الرقم كيعني ليا عدد الاصفار. اوم الوحده هي الاوم. بون، باش نضبطو مزيان هاد لا بارتي غادي نديرو واحد l'application dans chaque cas déterminer la valeur de la résistance. Bon, pour le premier cas عندنا الاصفر تبعو الازرق تبعو الاسود. الاصفر الرقم ديالو هو 4، الازرق 6، ثم الاسود كيمثل ليا 0. بون، الجواب شنو هو؟ كما قلنا الاصفر هو 4، الازرق 6، ثم الاسود في 10 اس 0 سي، الحلقه سي. دونك القيمه شحال كتساوي؟ كتساوي 46 اوم. علاش؟ لان 10 اس 0 كتساوي 1. بالنسبه للحاله الثانيه، الحاله الثانيه تقريبا نفس الحلقتين الاولتين، هما نفسهم. كيبقى لي الحلقه الثانيه اللي هي البني، ياك، البني 10 اس 1، 10 اس 1 اللي هي 10. دونك القيمه تاع لا ريزيستانس ديالي هي 460. دونك بوغ لا ريزيستانس الثالثه كنلاحظ بان عندي هنا الاخضر الاسود والاخضر. دونك هنا 5 0 مضروبه في شحال؟ في 10 اس 5 اللي كتساوي، غنتلقاو هنا 6 د الاصفر ماشي 5، ياك. عندي هنا 5 زائد هاد الصفر هذا، يعني غنتلقاو 6 د الاصفر. بوغ لا ديرنيير ريزيستانس لا ميم شوز، غيرنا الحلقه الثالثه. عندنا هنا الاخضر، عندنا الاسود، ثم الاحمر، يعني 5 0 مضروبه في 10 اس 2 غتعطينا 5000 اوم. لابليكاسيون اللي غادي نشوفو دابا غادي نشوفو فيها العكس، يعني غادي نعطيك لا فالور وغادي نحددو لا كولور. بون، هنا déterminer les 3 anneaux avec la valeur de la résistance égale R كتساوي شحال؟ كتساوي 48000 اوم. بون، لا ريزيستانس ديالنا غنحددو لي 3 كولور. 4 كيمثل ليا اللون الاصفر، ثم 8 كتمثل ليا اللون الرمادي، ثم باش نمثل 3 د الاصفر اللي هو البرتقالي، ثم الحلقه الرابعه ما غاديش نهضروا عليها في هذا الدرس ديالنا، اللي كتهم لا بريسيزيون، الدقه ديال المقاومه. maintenant on passe غنشوفوا لي في ديال لا ريزيستانس ديالي في ان سيركوي الكتريك. بون، غناخذوا دو ريزيستانس ديفيرون، اوكي، افيك R2 غتكون كبر من R1، المقاومه R2 غتكون كبر من R1. هنا R1 اللي خدينا هي 20 و R2 اللي خدينا هي 100. دونك حققنا الشرط اللي هو R2 كبر من R1.
في الاول غادي نديروا لو مونتاج مع R1. غنركبوا R1 في هذا لو مونتاج ديالنا وغنقيسوا شده التيار يعني لانتونسيتي دو كورون. غنكتبوا لو ريزولطا ديالنا هنا. في الحاله الاولى تلقينا بان شده التيار كتساوي 0.3 امبير. من بعد غادي نحيد دابا هاد لا ريزيستانس وغادي نجيب لا ريزيستانس R2 اللي القيمه ديالها 100 اوم وغادي نركبها في هذا التركيب هذا. من بعد غادي نقيس شده التيار لانتونسيتي دو كورون وغادي نتلقى 0.06 امبير. اش كنلاحظ بانني ملي غيرت المقاومه ديالي ولا ملي رفعت من القيمه ديال المقاومه ديالي اش وقع لشده التيار انخفضت. Conclusion, l'intensité du courant dépend de la résistance insérée dans le circuit. Plus la résistance présente dans un circuit est élevée, plus l'intensité du courant électrique dans un circuit est faible. كل ما ارتفعت la résistance كل ما انخفضت شدة التيار. هكذا غادي نكون وصلنا لنهاية الدرس ديالنا. كنتمنى انكم فهمتوا الدرس مزيان. في حالة كان عندكم شي اشكال في الدرس ولا الاشكاليات اللي تلقيتوا في الدرس في لي كومونتير وغادي نجاوبكم في اقرب وقت ممكن. يلا السلام عليكم.